السلام عليكم اخوتي. Alors هذا واحد الفيديو عاجل، واحد هضرنا عليه سبحان الله البارح في ال live، واليوم اتصل بينا واحد السيد وقع ليه واحد النصب، داو ليه فلوسو. الله يجازيكم بخير. بغيت نحضركم واحد الطريقة. كان واحد الوقيته النصابه اش كيديروا، كتبغي تشري شي حاجة sur internet ولا تلقاها في ال marketplace ولا شي واحد في ال profil حط شي حاجة بغى يبيعها، كيجيو ناس وتيقولوا ليه حنا مستعدين نشريو من عندك السلعة والله يحفظك، وراني واقف على هذيك السلعة ولا واقف على ديك التويشيه اللي بغيتي تبيع نتايا، وتيقول لك شوف انا راه نصيفط لك الفلوس دابا خويا، راه انا ماشي ديال الهضرة ولا. تتقول ليه واخا صيفط لي الفلوس، تيقول لك عندك ال compte bancaire، تتقول ليه كيصيفط لك. المهم كيصيفط لك واحد المهم شي ورقة بحال هكا، c'est pas المهم تصيفط لك ورقة ياك ديال البنكه imprimée، تيقول لك ها انت خويا انا راه صيفط لك الامانة الله يرحم لك الوالدين دابا صيفطها ليا. انت كتشوف ديما راه الفلوس دخلوك، كتمشي اخويا تصيفط ليه السلعة. هادشي كان العام اللي فات، هاد العام تيدير واحد النصبه جديدة. اشنا هي؟ هي تيقول لك نفس الهضرة وتيقول لك اخويا دابا عافاك عطيني هي سميتك والنمره التليفون ديالك وال RIB ديالك، دابا غنمشي l'agence نصيفط لك الفلوس. كيدير ديك الساعة ملي كتمشي انت كتعطيه هذوك المعلومات، كيجيك واحد ال SMS من البنكه ديالك، النمرة ديال البنكه ديالك، وتيقول لك راه جاوك الفلوس من عند فلان. من بعد تيقول لك خويا واش جاك واحد ال SMS فيه هذا؟ اييه راه قالوا لي في l'agence راه بيجيك واحد ال SMS فيه هذا. اييه خويا راه جاني، وراه خويا راه صافي دازوا لك الفلوس الله يرحم لك الوالدين الا ما صيفط ليا. انت تقدر كاع تكون ذكي وتدخل l'application عندك في التليفون وما تلقى حتى شي حاجة، يعني ما غاديش تلقى virement. غتقول لي اخويا راه ما جاش، تقول لي لا راه غير يمكن تيتعطل خاصو يومين وهذا. الله يسخر. انت ملي كتشوف راه البنكه ديالك مصيفطه لك بالما راه تصيفطوا لك الفلوس من عند هذاك السيد، كتنوض انت كتصيفط ليه السلعة تما فين تتنصب عليه. خوتي راه تيزوروا هذوك الارقام ديال les banques، راني ديما تنقولها الله يجازيكم بخير الخوت. تيجيك شي SMS فيسبوك، تتبان لك فيسبوك ولا كيبان لك بنكه ديالك ولا هذا، ما تثقش، حيت راه كيتزوروا دوك الارقام الهاتفية. هاد التقنية راه سبق لينا وهضرنا عليها مرارا وتكرارا، سميتها SMS spoofing. SMS spoofing، كيسبوفيو النمرة، تيتسبوفا النمرة. الله يجازيكم بخير ردوا البال. راه السيد يلاه اتصل بينا والبارح سولناه واحد اخر حتى هو على نفس المشكل، راه المشكل غادي ويمتد.